تحية إلى كل الأبراج للدائرة الفلكية مهما كانت طبيعتهم وصفتهم اليوم الحديث عن برج الحوت هذا البرج المائي الذي يعد آخر برج في الدائرة الفلكية كوكبه نيبتون هذا البرج يعد من أطيب الأبراج وصديق مخلص جدا جدا الوفاء والإخلاص سمته الأساسية هذا البرج ما يميزه أنه يتوافق مع جميع الأبراج مهما كانت طبيعتها ليس فقط مع أبراج المائية التي تحمل نفس الطبيعة لكن مع جميع الأبراج هذا البرج حالم هذا البرج رمزه سمكتين متعاكستين يعني يعيش جزءا من حياته في الحياة المادية والجزء الآخر حياة روحية حالمة في الخيال هذا البرج مخلص ودود جدا أسري يحب العائلة صديق مخلص طيب القلب طيب إلى حد السداجة من مساوئه أنه يعيش أحيانا دور الضحية أو قد يكون ضحية أحيانا لأنه يتق جدا في الناس من سلبيته الأساسية التقل الشديد في الآخرين إلى حد السداجة يعني نيته طيبة رومانسي جدا ديناميكي قد يأخذ مراكز عليا مراكز الرئاسة أنت برج الحوت من أجمل النساء عندها سحر خاص في شخصيتها وفي شكلها وفي عيونها كذلك تحاول دائما أن تبتكر طرق جديدة لإظهار مشاعرها لأنها رومانسية جدا هذه الأنثى التوافق يكون مع جميع الأبراج لكن لو ركزنا سيكون أكثر مع الأبراج المائية والترابية يعني العقرب السرطان الجدي الثور لكن يتوافق أيضا مع الأبراج الأخرى حتى لو كانت نارية يعني معروف أن الماء والنار لا يتفقان لكن في حالات الحوت يتفق الحوت مع كل الأبراج حتى النارية حتى مع الأسد أو الحمل يعني ماء الحوت يطفئ غضب غضب ونار الأسد أو الحمل الحوت هذه السنة كان موعودا بحد لا يوصف يعني ولا يضهيه أحد لو لا قدريا جاء هذا الوباء الذي أوقف الحياة بشكل عام يعني لا يمكن أن تقول للشخص أنت محدود هذه السنة في دل هذه الظروف يعني العمل يبقى القول أن برج الحوت هو ذلك الصديق الوفي الذي يبحث عنه الجميع إن كنت تريد صديقا مخلصا فاختر شخصا من برج الحوت وإن كنت تريد زوجة جميلة حساسة رومانسية صادقة في مشاعرها فاختر أنت برج الحوت برج الحوت شخص وذود جدا داعم لأصدقائه إلى أبعد الحدود أسري جدا ملتحن بعائلته يحب الفعل الخير يحمل حس فني وإبداعي يعني عنده قدرة الإبداع وميولات فنية خصوصا السينما المصرح والموسيقى الفن بشكل عام برج الحوت يعاب عليه أحيانا الكآبة والخوف أو الهرب من الواقع يختار دائما عالم الخيال يهرب من الواقع فر من واقعه لا يواجه كثيرا لذلك لطيبة قلبه ولستداجته برج الحوت كرموز يعني يكتم يكتم أسراره كما تفعل الأسماك في قاع المياه يعني هنا الرموز ستحدث حتى رمز برج الحوت سمكة فوق سمكة تحت يعني أيضا أن أصحاب هذا البرج إما يكونوا ناجحين جدا في حياتهم أو فاشلون لا توجد حالة الوسط بالنسبة للون المفضل أكيد الألوان المائية والأخضر برج الحوت له ميزة أيضا يحب جميع أبراج برج الحوت يحبون الأحدية والملابس كما قلت أصحاب برج الحوت يحبون الأحدية والملابس الداكنة الترابية كما أنه برج الحوت ممكن أن يتزوج ليس عنده مشكلة أن يتزوج بامرأة تكبره سنا برج الحوت دائما يتطلع إلى الساقين يعني صراحة سيقان المرأة تجذبه وماذا تلبس في سيقانها برج الحوت صديق لبرج الحمل وبرج الدلو لا يفترقان هذه الأبراج وهما متتابعا في الدائرة الفلكية كانت هذه نظرة سريعة عن برج الحوت دمتم بخير والإلى لقاء آخر قريب إن شاء الله